يا مرحب يا مرحب يا سفينة مراحب، واهلا وسهلا بالجميع. عمي احنا بطلنا نبيع لحمة، احنا عم نبيع اليوم خضرة. طلع يا الف. لا بمزح. اهلا وسهلا بالجميع. طلع الفيليه هون متوفلان، اشي مهم. طلع الانتريكوت، بعدين التفلون انا عامله يعني صنع ايديا وحياة عينيا. طلع العرايس ويا مراحب. طلع هون الانتريكوت كيف جاهز بس للشوي. فاهم علي شو؟ اشي من الاخر فاخر. بعدين بتحط عليها الخضره حوالي المنقل، بتاكل اشي مرتب جاهز يعني، ولا بتغلب حالك في شيء. تيجي لهون تاخذ كل شيء جاهز. اهلا وسهلا.